الاعلام الجزائري قال لك اسيدي ان المغرب مشى يتسول باش ينظم كاس افريقيا. سبحان الله الشريف، انت كيفاش مشيت تسول باش نظم افريقيا وغينظم كاس العالم في 2030؟ قلت يا سيدي كان متورطة مع المغرب وهي اللي كتاجل لي التنظيم حيت مازال ما واجدش. ها هي سيدي، حنا نطيقوك ونديروها كاينه ونديروا الكولاسه والقجع وداخل هادشي، ماشي مشكل. وكيفاش غادي الفيفا ينظم كاس العالم ديال 2030؟ سبحان الله الشريف، راه غتجيو غتلعبوا، مرحبا بك، بغيت تلعب في المغرب والرايه المغربية غتكون حاضره وتا في كاس العالم مرحبا بك. هادشي الا ما جاش ايكامبي ديك ابا بابا حداري عقلت عليها إيه. باش ما تهضروش على المغرب في حوايج زوينين من حقكم حيت حاقدين عليه، اما باش الحوايج زوينين ما تقولوهمش الشعب ديالكم وتوصلوا الاشاعات الكاذبه، انا اسمح لي ما يمكنش، ما مقبولاش منك. باش نكونوا واضحين، دوي على المغرب بالخيب والزين من حقك، باش وترى تلقتي شي اشاعة، تلقى شي اشاعة منطقيه. ما يمكنش بلد ما واجدش باش ينظم كان 2025 وغادي يعطيو كاس العالم 2030. وهنا اسمح لي، احترموا الذكاء ديال عباد الله شويه، انا ماشي كلشي مكلخ بحالكم. وتحية الشعب الجزائري الحر اللي داخل سوق راسه وباغي ياكل ويشرب، عيش بخير وعلى خير. اي واحد عدو المغرب، عدو الوحدة الترابيه ديال المغرب، والله ما نعقلوا عليه. الاعلام الجزائري قال لك اسيدي ان المغرب مشى يتسول باش ينظم كاس افريقيا. سبحان الله الشريف، انت كيفاش مشيت تسول باش نظم افريقيا وغينظم كاس العالم في 2030؟ قلت يا سيدي كان متورطة مع المغرب وهي اللي كتاجل لي التنظيم حيت مازال ما واجدش. ها هي سيدي، حنا نطيقوك ونديروها كاينه ونديروا الكولاسه والقجع وداخل هادشي، ماشي مشكل. وكيفاش غادي الفيفا ينظم كاس العالم ديال 2030؟ سبحان الله الشريف، راه غتجيو غتلعبوا، مرحبا بك، بغيت تلعب في المغرب والرايه المغربية غتكون حاضره وتا في كاس العالم مرحبا بك. هادشي الا ما جاش ايكامبي ديك ابا بابا حداري عقلت عليها إيه. باش ما تهضروش على المغرب في حوايج زوينين من حقكم حيت حاقدين عليه، اما باش الحوايج زوينين ما تقولوهمش الشعب ديالكم وتوصلوا الاشاعات الكاذبه، انا اسمح لي ما يمكنش، ما مقبولاش منك. باش نكونوا واضحين، دوي على المغرب بالخيب والزين من حقك، باش وترى تلقتي شي اشاعة، تلقى شي اشاعة منطقيه. ما يمكنش بلد ما واجدش باش ينظم كان 2025 وغادي يعطيو كاس العالم 2030. وهنا اسمح لي، احترموا الذكاء ديال عباد الله شويه، انا ماشي كلشي مكلخ بحالكم. وتحية الشعب الجزائري الحر اللي داخل سوق راسه وباغي ياكل ويشرب، عيش بخير وعلى خير. اي واحد عدو المغرب، عدو الوحدة الترابيه ديال المغرب، والله ما نعقلوا عليه. الشريف، راه غتجيو غتلعبوا، مرحبا بك، بغيت تلعب في المغرب والرايه المغربية غتكون حاضره وتا في كاس العالم مرحبا بك. هادشي الا ما جاش ايكامبي ديك ابا بابا حداري عقلت عليها إيه. باش ما تهضروش على المغرب في حوايج زوينين من حقكم حيت حاقدين عليه، اما باش الحوايج زوينين ما تقولوهمش الشعب ديالكم وتوصلوا الاشاعات الكاذبه، انا اسمح لي ما يمكنش، ما مقبولاش منك. باش نكونوا واضحين، دوي على المغرب بالخيب والزين من حقك، باش وترى تلقتي شي اشاعة، تلقى شي اشاعة منطقيه. ما يمكنش بلد ما واجدش باش ينظم كان 2025 وغادي يعطيو كاس العالم 2030. وهنا اسمح لي، احترموا الذكاء ديال عباد الله شويه، انا ماشي كلشي مكلخ بحالكم. وتحية الشعب الجزائري الحر اللي داخل سوق راسه وباغي ياكل ويشرب، عيش بخير وعلى خير. اي واحد عدو المغرب، عدو الوحدة الترابيه ديال المغرب، والله ما نعقلوا عليه.